السلام عليكم احبائي. الخبز بالخميره بلديه ها هو وجد، وبرشي من القمح مغلف كانه حبه قمح، ثم زويته بلديه المعصوره على البارد، ها هي طحناها وغنديروها مع الوجبه ديال فصل الشتاء، اذن اللي هي الفول اللي كنسميوه حنا في المغرب عندنا البيصاره. وهانتوما كتشوفوا الوصفه ديالنا الغنيه بالبروتين النباتيه، والخبز ديالنا الغني بالبروبيوتيك اللي هو الخميره بلديه، وزيته بلديه الغنيه بالاوميغا 3 وبمجموعه فيتامين بي اللي هي معصوره على البارد. كما كتشوفوا رائحتها طيبه ولونها غني عن التعريف، وكتناولوا الطبق ديال البيصاره اللي هو مسخن في البرد بالصحه والراحه. ولا كنتو راغبين باش نعطيكم الوصفه جاوبوني واش ديروا المشاركه ووزعوا مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. السلام عليكم.